كاينش. ما الشلوح، واحد الشلوح، شوف واحد الدراري شلوح صحابي والله الا متبعينك، واحد كيحماق عليك، واحد كيقول لي الياس، يقول لي هضر عليك. انا خايا ابا. واش عندك شي حاجة في القلب ديالك ما يسمى بالامازيغ ولا الشلوح؟ قول الحقيقة والله عز وجل فوق منك. واش عندك شي حاجة في القلب ديالك ولا في العقل ديالك لهاد الفئة ديال الناس اللي مغاربة، بل من اصل المغاربة، بل منهم العلماء، منهم العباد، منهم التجار، منهم الناس منهم الناس اللي مشاو في المسيرة ديال الصحراء فاش امر المغفور له الحسن الثاني. راه الامازيغ كانوا، راه شوف الامازيغ راه كانوا اكثر فئة انذاك. المقاومة. عندك خويا الياس شي حاجة في القلب ديالك لهاد الناس هادو؟ قول الحق، الله فوق منك. الله فوق مني، واقسم يمينا انا الحاجة اللي عندي في الامازيغ ما عندي حتى حاجة من جهة. عمرك شتي عالم من العلماء ديال سواسة، حيت هما الحرار سواسة راه فيهم وفيهم. عمرك شتي شي واحد دعا فيهم للتشتيت ولا دعا فيهم للتقسيم؟ لا، مستحيل والله. حنت ذكي، حنت عارف اش كاين. اذا هنا السؤال ديالي، القلب ديالك خاوي خويا، القلب ديالك عادي. وانا مخي اللي عامر صاحبي، انا راه انا شي قلبي اقسم بالله ما خدام، والله ما عندي شي ذره حقد تجاه اي بلاصة في المغرب ولا في العالم. شي خوتنا ما عنديش ذره حقد تجاه اي واحد في هذا الكون، فما بالك بشخص ولا فئة من المجتمع. ما يمكنش غنحقد اصاحبي، انا اخر واحد يحقد اصاحبي. ماشي نحقد على واش كتصاحبوني انا ملي كنسالي كنمشي نبقى نشوف التعاليق ديال تيك توك، واش كتصاحبوني والشينويه ولا اش كتصاحبوا؟ ترى كنسالي كنمشي نقابل كيفي وكتوبي والماء ديالي وال dessert، كنمشي نبرك نقرا كتب ونتفرج في افلام، نقدر نمشي نسافر وما نصورش. واش كتصاحبوا بنادم زعما حاقد ومكمش هنايا في السطح؟ راه كنسالي كنهبط الناس. دابا نوريكم بيتي، اقسم لك يمينا تنديرها. فضيلة الشيخ ابا حمزة اخوك انا ما كاين لا شيء والو خويا. لا انا هذا احترام، هذا احترام ابا حمزة والله. شوف وصلك فيديو، انا غادي نشوف بس هذا الفيديو غادي ياكد لك بان انا ما عندي حتى ذره حقد تجاه اي شخص. هذا الفيديو اللي غيوصلك وما كرهت تسمعوا للناس، ما بغيتش نسمعوا لهم انا. اسمع اش قال لك واحد الشيخ سعودي عندي في التعليق. اسمع اش قال لي كيف يعقل يا ابني الياس، هذا راه شيخ في السعودية، قال لي كيف يعقل يا، دابا راه متابع البث ديالي، قال لي كيف يعقل يا ابني الياس بانك دعمت ضحايا الحوز الامازيغ، دعمتهم ب50,000 ب5 ملايين، والان تستفزهم. لو كنت حاقد عليهم كنت راح تدعمهم. كنعاون بما استطعت. انا ماشي شي انسان اللي حقود ولا شي انسان اللي كنخزن فلوس ولا شي واحد اللي انا داير هادشي غير نزهه. علاش؟ حيت انا مثلا دابا في هذا الوقت اش غنكون كندير؟ ما خدام ما والو ما حتى حاجة، اش غنمشي ندير؟ غنبقى تالف، غنشري طوموبيل نبقى نركب المنكر، تبقى تدور هنا تدور هنا، كنقول كنكتئب، كنبقى بالك كنقول والله ما ندير بيت بوتوتي، نبقى ندوي بيتوتي في داري. ما فيا انا ما نمشي ونبدا ندير لك live من نيويورك ولكن حنا بسيطتها في حلاوتها منه تسمعها انت. حنا بجوج ما غالطينش، لا الامازيغ على الراس والعين. لا هذوك عارفينك. شوف هذوك عارفينك، اقسم بالله. عاشي وحدين اللي بغى يدير buzz، لا يدير شوية ال buzz. اما الامازيغ بصفة عامة والله الا عارفينك ما تنقص منهم. دابا شوف عارفينك. انا كنت كنقول واحد الكلمة يرجعوا لها، كنت كنقول لهم المغربي مغربي، هذه كنت كنقولها.